السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده معانا تليفون جديد من شركة فيفو، وهو الفيفو الواي 33 زي ما حضراتكم شايفين. والجديد في التليفون ده بقى انه ميد ان ايجيبت زي ما ظاهر امام حضراتكم. ودلوقتي خلينا بقى نروح نفتح الكرتونة ونشوف مكونات الهاتف. التليفون اللي امام حضراتكم زي ما قلنا اول انتاج لشركة فيفو او تجميع لهواتف داخل جمهورية مصر العربية، هو وموديل تاني واي 21 زي ما شايفين امام حضراتكم. الكرتونه فيها اهو الهاتف بالشكل التصميم الفيفو الجميل اللي متعودين عليه زي ما حضراتكم متابعين قبل كده. والجدير بالذكر بقى هنا ان الهاتف ده الواي 33 هو نفس الاصدار السابق من شركة فيفو الواي 33 اس. ظهر الهاتف هنا تشوفه من الوهلة الأولى تحس إن هو إزاز، لكن هو من البلاستيك، ولكن تصميم فيفو المعتادين عليه بيدينا إحساس إن الظهر من الزجاج. الهاتف جاي أمام حضراتكم أهو بالشكل التقليدي، فتحات السماعة 3.5 مللي، وفتحة شحن من نوع التايب سي بقدرة 18 واط، والسماعات الجانبية اللي هي واخدة الشكل مش ستيريو لكن بتدي صوت قوي جدا. البصمة بتاعت الهاتف بتأتي مدمجة في زرار الباور زي ما حضراتكم شايفين. خلينا بقى نشغل الهاتف وبعد كده نروح نشوف مكونات العلبة. الكرتونة فيها بقى السيريالات، وطبعا كتيب التعليمات بتاع فيفو، والضمان القوي جدا بصراحة، ومن أفضل الأمور في شركة فيفو الضمان بتاعها. ومعانا اهو جراب السيليكون، خامة محترمة جدا جدا جدا، وبيحافظ على الهاتف بشكل كبير. كمان الكرتونة فيها زي ما حضراتكم شايفين السماعة اللي بتيجي او الهاند فري اللي بتيجي بفتحة 3.5 مللي، وده اللي بنلاقيه قليل جدا في اغلب الاجهزة الايام الحالية. ووصلة شحن من نوع تايب سي، وزي ما قلت لحضراتكم بتدعم الهاتف، بيدعم شحن بقدرة 18 واط زي ما حضراتكم شايفين. زي ما قلت لحضراتكم اهو شحن 18 واط، وافضل من هواتف كتير في نفس الفئة السعرية او المنافسة ليه، وبتكون من نوع شاحن العادي غير مقبول، خصوصا في شواحن او هواتف السامسونج. واخر حاجة معنا في الكرتونة بقى اللي هو الدبوس المعدني زي ما حضراتكم متابعين. دلوقتي بقى تعالوا نشوف مكان السيم كارد. هل الهاتف بيشغل شريحتين وكارت ميموري؟ طبعا زي ما حضراتكم شفتوا اهو فعلا الهاتف بيدعم تركيب شريحتين بالاضافه لتركيب كارت ميموري في نفس الوقت او بطاقه ذاكره. زي ما قلت لحضراتكم الهاتف هو النسخة السابقة من الفيفو الواي 33 اس، ولكن ده الشكل المصري. خلينا بقى نركن كل الحاجات دي ونروح نشغل الهاتف ونتعرف على أداء الهاتف وشكل الكاميرات بتاعته. وأهم ما يميز الهاتف ده اللي معانا الصراحة المعالج بتاعه. المعالج قوي جدا، الهيليو الميديا تك طبعا هيليو جي 80، وده معمول خصيصا للألعاب، بيديك أداء قوي جدا زي ما حضراتكم شايفين. لو رحنا للهاتف اهو هنروح نلاقي الهاتف في حول الهاتف او لمحه عن الهاتف الفان تاتش او اس والاندرويد 12 والمعالج ثماني النواه، وطبعا ذاكره الوصول العشوائي 4 جيجا رام ذاكره داخليه، وذاكره تخزين 128 زي ما قلت لحضراتكم. والهاتف بيجي باصدار اندرويد 12. نروح بقى للاهم ما يميز الهاتف ده، وهي الكاميرات الخلفيه والرئيسيه بتاعه الهاتف هي الكاميرا ال 50 ميجا بكسل اللي ظاهره من حضراتكم، وكاميرتين ثانويتين 2 ميجا و2 ميجا، وطبعا بتديك اداء تصوير مقبول. الكاميرا الاماميه للهاتف عباره عن 16 ميجا بكسل، وبتديك تصوير بشكل اداء قوي جدا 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 مش موجود في اجهزه كتير زي ما هنشوف كمان شويه. بطارية الهاتف هنا بتيجي بقدرة 5000 ملي أمبير، وزي ما قلت لحضراتكم بتدعم شحن 18 واط. الهاتف سعره في مصر حوالي 5000 جنيه، مش 5000 بس، يعني هم 5000 وشوية. ودلوقتي هسيب حضراتكم مع مجموعة الصور للكاميرا الأساسية للهاتف، وكمان الكاميرا السيلفي اللي أبهرتني أنا شخصيا. شكرا، أحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.